فقرة كتيبة الدفاع. احنا كفقرة اريد ارخصك بسالفة. اي. لو تعفين عليها كلها. اي. لو تخليني. انت شو يعجبك؟ انا اللي يعجبني ما اريد اصنف. احنا لان اليوم الشعر ما يصنف. احنا اليوم من دعينا رضا؟ فدوى القلب. دعيناه هو ابو الدار. يسلمك بكيفك ويوفقك. لا هي من باب انه ما اقدر اصنف واظلم واحد واخلي واحد مكانه. فعليه هي مو ظلم. تسمح لي؟ رضا هي تسمح لي اذا متاكد من خطوتي تسمح لي خل القصيدة لا قائد لها. القصيدة لا قائد لها، الكل يستطيع أن يكون الأفضل. وأنت ما عندك أفضل؟ إن شاء الله الكل قادرة أن تكون. مبدع. فدا القلب.